الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. نصف ما على this ميم ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي this ya focus page خشي عنة منكم وأن تصبروا تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم. hand please focus سنن الذين please loud من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, stop. نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب. صدق الله العظيم. Okay, Allah Hafiz.